تفوتهم رواحكم. قواك الله علاوي، قواك الله. جداحي من راحت؟ انا جداحتي. ايه؟ اي عندي. وين راحت؟ شلون بشوي؟ شو القضية؟ ما عندك بطل من هنا قزازة؟ ما ادري شمس حارة، شمس حارة اخوي، على شمس. انا عشان اشرك على القرية. صدق كذب. بلا شو منه بطل؟ هاي. اما خاف ما اشرب. لا تشرب هسه، هاي راح نقصها كف نجيب الجاره. هاي راح نكسرها ونغسلها بالماي. حطك حيلها. بس خلينا نغسلها. اخوان قناة القرية. اسوي كذا. عندنا سمير جداحه ما عندي راح اشغلك على الطاقة الشمسية. ابتكار جديد من قناة القرية. هاي راح كسر الاسفل مال البطل مال البيبسي مشمور عندك، خاف يوم من الايام ما عندك جداحه. يقول راح اشغل. شوف هو غسلتها. ان شاء الله ينجح الاختبار. هسه بسرعة وشلك. هاي كسرت الاسفل مال البطل. هاي كان جقاره. هاي جقاره. هذه الجقاره؟ اي هاي الجقاره مالتك. دني يم اخ المصور. تعال تعال منا اوضح، منا اوضح. هاي خاف صادف يوم بالزرع بشغلات. ما وجدت. لا صارت سودة صارت. والله. وينها؟ هسه قول هاي وجهك طنيها وخلنا نقتلها. قول هاي وجهك وطنيها. وهاي الجقاره مال اللص طامة. هم شغلنا وجهك؟ اي. عاشت ايدك. شوف عزيزي المشاهد، دن الكاميرا، دن الكاميرا. شلون بدت الجقاره يطلع منها دخان. وخر بابا، وخر علاوي. شوف عزيزي المشاهد شلون؟ خاف واحد يضايق بزرع او ينحصر بمكان وما عاد جداحه. بطل يكسره وياخذ الاسفل ماله. بطل، اي بطل مو ابتكار جديد 2015 قناة القرية. سريعة ولا بسرعة تشتغل؟ مع تحيات قناة القرية المبتكر سمير داخل المالكي.